بسم الله الرحمن الرحيم. دونك البارتي الثانيه ديالنا هي اللي كتخص لو بلون. دونك باش يكون عندي بلون، شنو هما لي كاركتيرستيك ديالو؟ كيكون عندي بلون باغ اكزومبل نسميه بي، خاص تكون عندي بوين باغ اكزومبل نسميها ا، وواحد الفيكتور نورمال على هاد البلون. دونك بالنسبه للبلون عندنا جوج ديال الحوايج، خاص تكون عندي ان بوين، والحاجه الثانيه خاص تكون عندي ان فيكتور نورمال على هاد البلون. دونك الا كان عندي بوين و فيكتور نورمال نقدر نلقى ليكواسيون كارتيزيان ديال هاد البلون. دونك على هاد القبال خدينا on considère un plan Pi d'un vecteur normal n وخدينا les coordonnées ديالها هما A, B et C et un point A de coordonnées XA, YA, ZA. دونك هاد البلون غيكون على هاد الشكل وغتكون عندي هنايا فيكتور نورمال. دونك خديت واحد البوين n كيلكونك من هاد البلون عندها لي كوردوني ديالها x y et z appartient à Pi. دونك الا كانت عندي m هنايا باغ اكزومبل في هاد البلاصه، دونك الفيكتور am والفيكتور n غيكونوا دي فيكتور اورثوغونال. دونك غتكون عندي am et n sont orthogonaux. C'est-à-dire le produit scalaire ديالهم غيكون égal à 0. Donc équivalent à que am scalaire n égal à 0. Donc إلا نحسبت هاد البرودوي سكالير، دونك شنو هما لي كوردوني ديال am؟ alors les coordonnées ديال am هي x moins xa l'abscisse، l'ordonnée y moins ya و le code هو z moins za. scalaire a b et c égal à 0. donc بالنسبه للبرودوي سكالير ديما كندير l'abscisse fois l'abscisse يعني a scalaire x moins xa plus l'ordonnée fois l'ordonnée, donc b scalaire b fois y moins ya plus le code de n multiplié par le code de am, c'est-à-dire c multiplié par z moins za هادشي كله égal à 0. donc développement ديال هادشي اللي عندي هنايا غادي نلقى a fois x à x plus b fois y هي by plus c fois z cz. عاد غيبقى عندي a مع xa c'est-à-dire moins axa moins b y a et moins c z égale 0. donc في هاد الكا يمكن ليا هادو كاملين moins axa moins b ya moins c z a نسميهم دي. دونك الا سميتهم دي اش غيولي عندي؟ غتولي عندي ax plus by plus cz plus d égale 0. دونك هادي راها équation cartésienne de d. donc هاد l'écriture هادي est une équation cartésienne du plan P. اشنا غيبان ليا في هاد ليكواسيون؟ لي كويفيسيون ديال x هنا كاينه a، هنا كاينه b، هنا كاينه c. دونك هاد لي كويفيسيون اللي كيكونوا مع x ومع y ومع z هما لي كوردوني ديال لي فيكتور نورمال. alors comme exemple نقدر ناخد هذا، خديت هاد البوين دو كوردوني a3 moins 2 و فيكتور نورمال 2 3 1 وبغيت نقلب على ليكواسيون كارتيزيان دو بي.
Donc عندي جوج ديال لي ميثود. soit غادي ندير الميثود اللي درتها في لا ديمونستراسيون، c'est-à-dire ناخذ واحد point m soit m un point de coordonnées x y z x y z appartient à pi. Donc هذا équivalent à que am est orthogonal avec n. Donc le produit scalaire ديالهم égal à 0. Et donc يمكن ليا نحسب البرودوي سكالير ديريكتومون وغادي نلقى ليكواسيون. دونك لي كوردوني ديال ام غتكون هي x موان لي كوردوني ديال a، هنا عندي 1 y موان 3 et z موان هاد موان 2 سكالير لي كوردوني ديال n اللي هما 2 3 et 1 égal à 0. Donc finalement غادي ندير 2 fois x moins 1 plus 3 fois y moins 3 plus 1 multiplié par z, هنايا plus 2 égale à 0. Donc il y a 2x plus 3y plus z. وهنا غيبقى عندي 2 fois 1 هي moins 2, 3 fois moins 3 هي moins 9 et 1 fois 2 égale à 2 égale à 0. Donc finalement غادي نلقى que l'équation cartésienne ديال la droite ديال le plan P هي 2x plus 3y plus z. وهنا نحسب هادو. Donc هنا 2 مع moins 2 مشات، تبقى عندي moins 9 égale 0. Donc هذه هي l'équation cartésienne ديال هاد البلان. كيف ما قلنا انها كاينين دو ميثود، سواء غنخدم بهادي هاد الميثود هذا. دونك premier méthode و لا deuxième méthode يمكن ليا ندير deuxième méthode. دونك الا كان عندي هاد بي بلان ليكواسيون ديالو غادي تكون كتكتب سو لا فورم ديال ax plus by plus 6z plus واحد d égale à 0. Donc l'équation cartésienne du plan P s'écrit sous la forme ax plus by plus 6z plus d égale 0. Donc كنعرف le vecteur normal AP. Donc et on a n اللي هي 2 3 et 1. Un vecteur normal AP. Donc غادي نرمبلاسي A ب 2 B ب 3 و C بهاد 1. Donc هذا implique que l'équation ديال P غتولي عندنا هي 2x plus 3y plus هذا 1 يعني تبقى لي z plus d égale 0. دونك هاني لقيت A ولقيت B ولقيت C. شنو بقى ليا؟ بقى لي غير d. d غادي نبقى نجبدهم بلي كوردوني ديال A حيت كنعرف ان A appartient لهاد البي. دونك عندنا A. Donc on a A de coordonnées 1 3 moins 2 appartient à P. Donc اللي كانت كاينه في هاد بي هادي، دونك لي كوردوني ديال A غادي فيريفيو ليا ليكواسيون ديالو ديال بي. Alors 2xa plus 3ya plus za plus d égale 0. Donc هنا غتولي عندي 2 facteur 1 3 facteur 3 plus z غادي نرمبلاسي ب moins 2 plus moins 2 plus d égale 0. Donc هنا غتولي عندي 2 plus 9 moins 2 plus d égale 0. Donc 2 مع 2 بقات عندي 9. Alors d égale moins 9.
دونك فينالمون اشنو غادي نلقى؟ غادي نرجع دو l'équation du plan P et غادي تكون هي 2x plus 3y plus z moins 9 égale 0. Donc هذه هي l'équation ديال notre plan P. دونك عندكم سواء الميثود الاولى سواء الميثود الثانيه بحال في جميع لي كا كنلقى نفس ليكواسيون اللي غتكون عندي هي هادي. دونك من بعد هاد الشيء غادي ندوزو لا بوزيسيون ريلاتيف. لا بوزيسيون ريلاتيف ما بين جوج ديال الحوايج. عندي دو كا. دونك عندنا دو كا. عندنا بوزيسيون ريلاتيف دون droite et d'un plan وعندي بوزيسيون ريلاتيف ما بين جوج ديال لي بلون. دونك الا خديت بوزيسيون ريلاتيف ما بين droite و ان بلون كنلقى واحد دو كا. سوا غيكون هاد لا droite دي مع البلون، هنا خديت droite دي وخديت بلون بي. دونك سوا غيكونوا باراليل سوا غيكون هاد لا droite دي بيربونديكولير على هاد البلون بي. وكاين واحد الكا واحده اخرى الا ما كانش هاد الجوج هادو كيكون سيكونت، يعني غيكون البلون عندي هو هذا وغيكون هاد لا droite ماشي بيربونديكولير مي غيكون دايز هكا. دونك كيفاش غادي نكلي نلقى هاد لي كا بجوج؟ كيفاش غادي نعرف الاولى نفرق بين الاولى وبين الثانيه؟ دونك الكا الاولى كيكون عندي دي و بي سون باراليل، يعني هذا هكا وهذا هو البلون. اشنو كنلاحظ؟ كل البلون شنو كيكون عنده؟ كيكون عنده واحد الفيكتور نورمال سميناها ان، و دي عنده واحد الفيكتور ديريكتور سميتها او. دونك هاد الفيكتور وهاد ان وهاد او كيفاش كيكونوا؟ الا كان لي دغوا بجوج باراليل، الا كان دي باراليل افيك بي كيكون عندي ان و او كيكونوا اورتوغونال. يعني هنايا في هاد الكا كتكون عندي ان et U sont orthogonaux. Donc إلا كانوا orthogonaux donc هنا خاص يكون عندي n scalaire U égale 0. donc إلا حسبت البرودوي سكالير ديال n وديال U ولقيت 0 donc هاد الجوج هادو غيكونوا باراليل. الوغ الكا الثانيه إلا كان عندي دي و بي بيربونديكولير، يعني دي بيربونديكولير على بي، كنعرف ان او هي الفيكتور ديريكتور ديال دي و ان هي الفيكتور نورمال ا بي. كيفاش كيولوا كولينيير. دونك في هاد الكا كتكون ان اي او سون كولينيير. ديما البوزيسيون ريلاتيف من الاحسن باش نسهل عليا الحوايج نرسم. لا جيومتري ديما كنقول انها كتبغي ليماجيناسيون، باش تيماجيني داكشي خاصك تحطو وترسمو، لا باش تسهل عليك الحويجات كيفاش تلقاهم. دونك هنا اللي كانوا كولينيير شنو خاصني نبين؟ في هذا الكا قلنا خاصني نبين ان ان سكالير او خاصها تكون ايكال زيرو، وفي هذا الكا خاصني نبين ان وحده كتكتب اون فونكسيون ديال الثانيه، يعني او كتكتب سو فورم ديال ان نومبر ريال multiplié par n avec هاد كا appartient à r. الكا الثالثه اللي هضرنا عليها قبيله يعني ما عندناش هادي وما عندناش هادي، يعني حسبت برودوي سكالير ما كيساويش زيرو وهادو ني با كولينيير. دونك اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غير لا دغوات ديزا هكا، يعني غير في ديك الكا غادي نحدد غير لو بوين دانترسيكسيون ديال دي مع بي. وهاد الكا فيها واحد الكا بارتيكولير ديالاش هاد لا دغوات يقدر يكون على برا يقدر يكون ابارتيان لهاد البلون كاين فوق منه. كيفاش غادي نعرف نفرق بيناتهم؟ كناخد واحد البوين من هاد لا دغوات دي
وكنعوضها في ليكواسيون ديال بي. الا كنت كتفيريفي ليكواسيون دونك هاد البوان راه كاينه في بي، يعني هاد لا droite دي راه انكلوز في بي، سينو راهم ما كاينش لانكلوزيون عندي هنايا. الكات الثانيه ديال لا بوزيسيون ريلاتيف ديال دو بلون. كيف ما كتشوفوا رسمنا هاد الجوج، عندي سواء غيكونوا باراليل سواء غيكونوا بيربونديكولير، او يقدروا يكونوا ماشي بيربونديكولير، يعني كاينه يكونوا سيكونت، كاينه واحد الانترسيكسيون ديالهم هنايا، هي واحد لا دغوات، ولكن ماشي بيربونديكولير. دونك لي كال اللي كيكونوا كيتحطوا بزاف هما هادي ولا هادي، سيرتو ديال بيربونديكولير. دونك امتى كتكون عندي سون باراليل؟ الى كما كنشوفوا خديتي هاد ان هي الفيكتور نورمال ديال بي، و ان بريم هي الفيكتور نورمال ديال كيو. دونك باش يكونوا هادو باراليل خاص يكون عندي ان وتكون عندي ان بريم يكونوا كولينيير. دونك باش يكونوا كولينيير كيف ما درنا قبل خاصني نكتب وحده وفوكسين ديال الثانيه. دونك الا كانوا كولينيير، الا كانت عندي ان كتكتب سو فورم ديال ك فوا ان بريم، دونك لي بلون راهم باراليل. اما الكات الثالثه الكات الثانيه سمحوا لي، الا كانت عندي هنايا هذا هو كيو، دونك عنده هادي ان بريم الفيكتور نورمال ديالو، بي الفيكتور نورمال ديالو هي ان. دونك باش يكونوا بيربونديكولير خاص تكون عندي ان orthogonal مع n prime، c'est-à-dire خاص تكون عندي n scalaire n prime produit scalaire ديالهم خاص يكون يساوي 0 égal à 0. دونك عندي هاد جوج ديال لي كا اللي كاينين كنخدمهم بزاف. دونك اكزامبل، خدينا اكزامبل ليكواسيون. الحاجه الاولى خدينا ليكواسيون ديال بي هي 2x moins 4y plus z plus 1. و ليكواسيون تاع q هي x plus y plus 2z moins 3. وخديت واحد لا دغوات d عنده représentation paramétrique sous forme ديال x égale 1 plus 3 sur 2t, y2 plus 3 sur 2t و z moins 1 plus 3t. وبغيت نقلب على واش بي perpendiculaire مع q d perpendiculaire à q، ولا كان عندي هنايا هذا perpendiculaire مع q، دونك خاصني نديدوير لي كوردوني ديال البوان دانترسيكسيون ديالهم بجوج. دونك في لا كوريكسيون شنو درنا؟ خدينا هذه هي ليكواسيون ديال بي وهذه ليكواسيون ديال q، دونك خاصني هذه نجبد منها الفيكتور نورمال ديالها 2 moins 4 1 هي هذه، وهاد q تينجبد الفيكتور نورمال ديالها 1 1 2 هما هادو. دونك غادي شنو ندير؟ بغينا نبينو انا هادي بيربونديكولير ا كيو، دونك غادي نمشي نحسب البرودوي سكالير ديالهم، حيت غيكون على هاد الشكل، ها الاول ها الثاني. دونك هادي مع هادي، هاد ان بريم مع ان غيكونوا بيربونديكولير، غيكونوا اورتوغونال، دونك غنحسب البرودوي سكالير ديالهم. دونك خديت البرودوي سكالير ديال ان ملتيبلي بار البرودوي سكالير ديال لي كوردوني ديال ان ملتيبلي بار لي كوردوني ديال ان بريم. Donc 2 fois 1 plus moins 4 fois 1 plus 2 fois 1. Donc 2 fois 1 il y a 2, moins 4 fois 1 il y a moins 4, ou 1 fois 2 il y a 2. Donc 2 plus 2 il y a 4, moins 4 0. Donc il y a 0, il y a les vecteurs orthogonaux. Donc P et Q sont perpendiculaires. La deuxième question, je nous fais montrer que D est perpendiculaire à Q. Donc شنو خاصني ندير باش نبين ان هذه راها راها بيربونديكولار لا كيو؟ دونك رسمت بلون، رسمت دغوات بيربونديكولار، دونك قلت غيدوز من واحد البوان اللي هي بغاوها من بعد، بغاوها سميتها اش. دونك هنا هاد دي غتكون عنده فيكتور ديريكتور ديالو سميتها يو، والفيكتور نورمال ا كيو هي ان بريم.
Donc la représentation paramétrique ديال D هي هذه. Donc هاد لي كويفيسيون ديال T 3 sur 2 3 sur 2 3 غيكونوا هما لي فيكتور هما لي كوردوني ديال لي فيكتور ديريكتور ديال D. و ديجا عندي n بريم هي 1 1 2 فيكتور نورمال ا Q. دونك غادي نشوف واش هاد لي دو فيكتور واش هما كولينيير ولا لا، يعني انطلاقا من لي كوردوني واش يمكن لي نكتب هاد لي كوردوني او فونكسيون ديال هاد لي كوردوني. اشنو بان لي هنايا كاين 3 sur 2 3 sur 2 هنا كاين 3 وهنا كاين 1 1 2. دونك الا بغيت نحيد هاد 3 sur 2 ونرجع 1 خاصني نفاكتوريزي ب 3 sur 2. دونك خديت n بريم وضربتها في 3 sur 2. دونك غادي نضرب لي كوردوني ديالها كاملين في 3 sur 2 غتولي 3 sur 2 fois 1 3 sur 2 fois هاد 1 هذا عاد هاد 2 حتى هي غنضرب في 3 sur 2. دونك 3 sur 2 fois 1 تعطيني 3 sur 2 3 sur 2 في 1 هي 3 sur 2 و 2 fois 3 sur 2 راه هي 3. دونك هادو شنو هما لي كوردوني ديال U. دونك هادي كامله غتكون هي U، يعني 3 sur 2 n prime كتساوي لنا U، c'est-à-dire que n prime et U sont collinéaires. donc D perpendiculaire à Q. شنو بقات ليا البوان H شنو هما لي كوردوني ديالها. دونك خديت هنايا واحد H دو كوردوني X H Y H Z H سميتناها هي البوان دانترسيكسيون ديال D et Q. دونك H راه كاينه في D appartient à D et appartient à Q. دونك لي كوردوني ديال H غادي يفيريفيو لينا الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال D وفي نفس الوقت ليكواسيون كارتيزيان دو Q. دونك مشيت خديت الريبريزونطاسيون بارامتريك وعوضت فيها. هنا ولات عندي X. دونك هذه الريبريزونطاسيون ولات هنا X H Y H Z H ونفس الحاجة بالنسبة لكي. دونك ولات عندنا هنايا X H égale à 1 plus 3 sur 2 T Y H Z H. Et pour Q حتى هي رومبلاسيت ديك l'équation cartésienne ديالها ب x h y h et 2 z h moins 3 égale à 0. donc هنايا ديجا عندنا x y z وهنا عندي x y z de h bien sûr. donc غادي ناخد هادو لي فالور ديالهم وغادي نرومبلاسيهم هنايا في هادي، يعني باغ اكزومبل هادي غادي نرومبلاسيها في x، هذا هو y وهذا اللي غيبقى عندي زد غيكون هنايا. دونك غيولي عندي 1 بلس، دونك غادي تولي عندنا 1 بلس 3 sur 2 t y 2 بلس 3 sur 2 t وهنا تولي عندي 2 multiplié par هذا par moins 1 plus 3t moins هاد 3. donc هلولا هادي donc هنا 2 fois 1 moins 2 2 fois 3 6 moins 3. donc غيولي عندي هنايا هاد 1 1 plus 2 3 وهنا moins 3. donc غتبقى عندي moins 2 3 sur 2 plus 3 sur 2 هي 6 sur 2 c'est-à-dire 3 3 plus 6 هي 9. donc t égale à 2 sur 9. donc هنا لقيت t. في كنلقى t كنمشي كنغومبلاسيها في هاد الريبريزونطاسيون بارامتريك. دونك غنغومبلاسي t ب 2 sur 9 وغادي نلقى x ديال h y h z ديال h. دونك هنايا ديما فيك بغا نجبد لانترسيكسيون وعندي الريبريزونطاسيون بارامتريك وعندي ليكواسيون كناخد هاد x و y و z كنغومبلاسيهم في ليكواسيون باش كنلقى هاد t. دونك لقينا t اون فوا كنلقى t كنرجع للريبريزونطاسيون بارامتريك وكنغومبلاسي داك t بالفالور اللي لقيت. دونك هنايا غادي نمشي للأولى غتولي عندي x égale à 1 plus 3 sur 2 2 sur 9 YH 2 plus 3 sur 2 2 sur 9 et Z c'est moins 1 plus 3 2 sur 9. donc finalement غادي نلقى 4 sur 3 7 sur 3 et moins 1 sur 3. donc هادو هما les coordonnées ديال هاد البوان H. دونك اخر حاجه غادي نشوفوها في هاد الحوايج اللي كونسيرنو في هاد الحوايج اللي كونسيرني البلون هي لا ديستانس entre
un point et un plomb. Donc عندي واحد البلون par exemple هنا خديتوه هو بي عنده فيكتور نورمال و عندي بوين A. Donc شنو هي لا ديستانس ما بين A وما بين هذا البلون. Donc le plan P passant par B et un vecteur normal N. وبغيت نلقى شنو هي لا ديستانس. Donc la distance ديال A على البلون P. Donc خديت هاد لو بوين اللي هي لو بروجيتي اورتوغونال ديال A sur P. Donc la distance ديال A على هاد P غتكون هي هاد AH. Donc خاصني نحسب AH باش نلقى لا ديستانس ديال A على P. Donc شنو هي الحاجه اللي عندي اللي يمكن لي دابا في الديمونستراسيون. هاد بي A غادي ندير البرودوي سكالير ديال بي A سكالير N. شنو غيعطيني هو لا نورم ديال بي ديال N فوا لا نورم ديال بي A فوا الكوس ديال لونغل اللي ما بين N وما بين بي A. دونك الكا جينيرال غتكون عندي دونك غنخدم هنا بالفالور ابسولو. علاش؟ حيت هذا الكوس يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف. دونك الفالور ابسولو ديال هذا ديال بي A سكالير N غيكون هو لا نورم ديال N حيت هذا بوزيتيف. لا نورم ديال بي A هذا تا هو ديجا بوزيتيف غيبقى ليها كوس فوا الفالور ابسولو ديال N لونغل اونتر N اي بي A. علاش غيكون هذا يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف؟ حيت هنايا الا كانت هذه هي N هذه هي الفيكتور N. دونك الفيكتور بي A كاينين جوج ديال لي كا. سوا غتكون هاد بي A هكا سيتادير هاد لونغل اللي ما بيناتهم غادي تكون انفيريور ا بي سور 2 ما بين 0 و بي سور 2. دونك هنا كيكون الكوسينوس ديالها بوزيتيف. مي الا كانت هاد بي A في هاد الكوتي هذا يعني لونغل ما بين N وما بين بي A غادي تكون فيتا بي سور 2 وهنا كيكون الكوسينوس نيجاتيف. دونك باش منبقاش ندير في داك المشكل ديال بوزيتيف ولا نيجاتيف سيرتو انا كنقلب على ديستونس يعني خاصني نلقاها تكون بوزيتيف. دونك غنخدم بالفالور ابسولو. دونك الفالور ابسولو ديال هذا كيساوي هادي. دونك هذا كتبناه هذا درناه هاد بي A. دونك شنو هي كوسينوس ديال ان بي A؟ هي AH sur بي A لا فالور ابسولو ديالها. دونك عوضتها هنايا حيت بي A مع بي A الكوسينوس جبتها من هاد التريونغل هذا. دونك كتبقى لي AH فوا لا نورم ديال N ايكال هاد الفالور ابسولو. دونك AH هي اللي كنقلب عليها. دونك كتولي AH ايكال valeur absolue de BA scalaire N sur la norme ديال N. Donc هذه هي la distance entre A et le plan P. وهذا البلان P. دونك خاصني نقلب على شي حاجه تكون سامبل ما نستعملش فيها هاد البي حيت انا ماشي ديما غيكون عندي بي حيت فين غيتعطاني البلان غيتعطاني ليكواسيون ديالو وغتعطاني البوين A يعني هاد بي ماشي ديما غتكون عندي. دونك شنو يمكن ليا ندير الا كتعرف البوين دانترسيكسيون ديال هاد لا دغوات هادي مع البلون اللي هي اش عارف لي كورتوني ديالها. دونك اش غتكون هي لا ديستانس نقدر نحسبها. مي الا ما كتعرف هادي عارف غير ليكواسيون وعارف خاصني نقلب على شي حاجه اللي تكون سامبل على هادي. دونك شنو غادي ندير بي انا عارفها بلون واحد البوين من هاد البلون بي اللي عنده هاد ليكواسيون. دونك الا رومبلاسيت بي اكس بي y بي زد بي شنو غادي نلقى؟ دونك هنا مشيت رومبلاسيت بهم بلس دي جبت دي. دونك دي قلنا هي موان ا اكس بي موان بي y بي موان سي زد بي. وديجا عندي ليكواسيون نقدر نجبد منها لا نورم نجبد منها الفيكتور نورمال. دونك عندي ليكواسيون اول حاجه جبدنا الفيكتور نورمال ا بي قلنا بي ابارتيان ا بي. دونك لي كوردوني ديالها كي فيريفيو ليكواسيون وجبت دي. عاد غادي نمشي نحسب هاد البرودوي سكالير اللي كاين هنايا.
Donc BA scalaire N غيولي عندي les coordonnées ديال N les coordonnées ديال هاد الفيكتور BA اللي هما XA moins XB Y Z و دونك درت البرودوي سكالير دونك A فوا هادي B فوا هادي C فوا هادي دونك ديفلوبمون X A ها كتبتها B في Y A C في Z A شنو غيبقى ليا تبقى ليا moins A X B moins B Y B et moins C Z B وهادو كاملين هما دي دونك هادي هي دي دونك غتولي عندي A X A B Y A C Z A plus D دونك غادي نمشي نغومبلاسي في هادي دونك غتولي فالور ابسولي ديال اش ديال A X A B Y A C Z A plus D على لا نورم ديال n اللي كتحسبتو قبل هو هذا هو A كاري بلس B كاري بلس C كاري دونك هادي غتبان لينا راه هي ليكواسيون ديال البلون غير في بلاص X و Y و Z بدلناهم ب لي كوردوني ديال A وهنا لا نورم ديال الفيكتور نورمال دونك انا مابقاتش عندي هنايا B دونك هادي اللي راني نخدم بها باش نحسب لا ديستانس اونتر A et entre B et entre P دونك هنايا اكزامبل اللي خديت هذا بلون عنده هاد ليكواسيون وبغيت نحسب لا ديستانس دونك لا ديستانس اونتر A et P غادي تكون هي دونك الحاجه الاولى غادي ندير هو نحط ليكواسيون كارتيزيان ديال البلون اللي هي 2x plus y moins z plus 1 ولتحت غادي نحط لا نورم ديال الفيكتور نورمال دونك هنا غناخد لي كوفيسيون دونك 2 او كاري بلس هنايا كاينه 1 او كاري بلس هنا كاينه موان 1 او كاري وغادي نبدل هاد x و y و z بلي كوردوني ديال a يعني هادي x a y a z a دونك هنا درت غير ها لابليكاسيون ديال هاد الريغل هادي دونك ديريكتومون غادي يولي عندي هنايا 2 كاري هي 4 بلس 1 هي 5 وهادي راه 1 بلس 1 هي 6 دونك راسين كاري دو 6 واش غيبقى عندي الفالور ابسولو نغومبلاسي بلي كوردوني ديال a دونك 2 فوا a 2 فوا 1 بلس 1 موان 2 بلس 1 ديال دي دونك غيولي عندنا هنايا 2 فوا 1 هي 2 مشات مع هاد 2 غتبقى 1 بلس 1 هي 2 فالور ابسولو دو 2 هي 2 donc finalement la distance entre A et le plan P غادي تكون هي 2 sur racine 6 يمكن لي نحيد